السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواننا الاعزاء، احنا متوجهين لحدائق غابات الامازون. حدائق غابات الامازون عنوانها بغداد، منطقة الغدير، قرب ساحة ميسلون، بإدارة اسد ومرتضى. ما تتيه هذه ساحة ميسلون اخواننا الاعزاء. حدائق غابات الامازون تلقون بها انواع الحيوانات، الطيور، الاسماك، مشاهدة ممتعة. غزال الريم ويا الغزال فلودير المرقط. غزال الريم الزوج على 20 ورقة، الفحل ب 500 دولار يطلع، والنثية ب 1500 دولار. عشر غزلان الريم. الغزلان الفلودير النثية ب 1500 دولار، يعني ب 15 ورقة، والفحل ب 10 اوراق، يعني الزوج 25 ورقة. الفلودير نثية وفحل ب 25 ورقة، والريم الزوج على 20 ورقة. هاي الغزلان اخواننا الاعزاء، الفلودير نثية وفحل ب 25 ورقة، وغزلان الريم اليفات مثل ما تشاهدون نثية وفحل ب 20 ورقة. الفحل يطلع ب5 والنثية ب 15. الغزلان النثية ب 15، الفلودير والفحل ب10، وبخدمة الطيبين. هاي الغزلان اخواننا الاعزاء. بسم الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. هذا البجع نثاية وفحلة. البجع الزوج على 1200 دولار، الزوج ب 12 ورقة. البجع سبحان الخالق عز وجل. ذني البجعات نثاية وفحلة. الزوج ب 12 ورقة، والاسعار ان شاء الله كلها بها مجال. حدائق غابات الامازون بإدارة اخواننا الطيبين اسد ومرتضى. جن سلكي شعر، ديوچة ودجاجات وياهن مخاليف بناتن، دجاجتين وديك 175 ألف. وذني الفروجات العربيات. فروجات العربيات العدد 3 ب 40. والسلكي هذا الكوجن الشعر دجاجتين وديك 175 ألف، وبخدمة الطيبين. دجاجتين وديك حبحاب كويتي ودجاجة اسبانية 175 ألف. ذني تخم 3 دجاجات وديك. دجاجتين وديك حبحاب كويتي ودجاجة اسبانية سبرايت حني. هذا الديك وحده ب 45 ألف. كوشن احمر. دجاج السلطاني دجاجتين وديك 175 ألف. وهذا ديك مضرب بكوجن عربي، مضرب بكوجن، سعره 25 ألف وحده. هذا هنا كلاب تيريري فرنسي 250 ألف و200 ألف. كلاب تيريري فرنسي. سعره 150 ألف. هذا القط 150 ألف. هذا 150 ألف. أرانب كبار الزوج على 25 ألف. هاي الأرانب الزوج 25 ألف. مايات كبار ذني الزوج على 25 ألف. هاي الأرانب. طاووس هندي وحباري وكوميو وابيض ملكي، يبدي سعر الزوج من 750 ألف لحد 1.5 مليون. عدة نوعيات هذا الطاووس اخواننا الاعزاء. طاووس هندي وكوميو ابيض ملكي. شاهد اخواننا الاعزاء، يبدي سعر الزوج من 750 ألف لحد 1.5 مليون. وهاي النثية الفسيفس سعرها 50 ألف. طائر الفلامينغو الزوج على 300 دولار، وياهم بش البطريق الزوج على 125 ألف. وذني بشات عراقيات عاديات نثية وفحل ب 25 ألف. بش البطريق هذا مستورد اخواننا الاعزاء، اوروبي، الزوج 125 ألف. والبش العراقي الزوج على 25,000. طائر الفلامينغو الزوج على 300 دولار. انواع الحمام اخواننا الاعزاء يبدي سعر الزوج من 35,000 لحد 250,000. عندكم هنا حمام الكينج كل من بسعره، هذا الحمام حسب النوعية يبدي سعر الزوج من 35,000 لحد 250,000. انواع الحمام، هذا الحمام الهنداوي، هذا النيراف البالاد، هذا النسكسونيات، هذا النسكسونيات، هذا النكيلوت، هذا مساكي مناقير ناعمة يسموهن، حجلات ومكعكلات. هذا ايضا مساكي، ذني عنابر سرة، عنابر سرة، ذني حمام نقرو، حمام الخروف، دم كشربيلي، شو تريدون موجود انواع الحمام. هذني نقرو باحمر، نقرو شعله باحمر ما شاء الله. حمام الخروف نقرو، هذني مفوطات، شاهد اخواننا الاعزاء، هذني مفوطات، هذني راف البلاج، هذني صلم، وهذني مكعكلات اراف البلاج. مثل ما قلنا لكم هذا الحمام يبدي سعر الزوج من 35,000 لحد 250,000 حسب النوعية. هذني تيديات، هذني تيديات مبيضات، تيدي استيراد، تيدي استيراد. هذني اراف البكيني على ما اعتقد. شاهد اخواننا الاعزاء، قشم، قشم ذني حلوات، دماك شربيليات ذني باصفر وباحمر عندهم. حمام الكينج عندهم هذا شلون التشيني، وعندهم هذا اللون شلون البخاري على احمر، كلش حلو، بخاري لبخ هذا، وبخدمة الطيبين. وعذرونا على التقصير شباب. ما شاء الله هذني مساكي كلش حلوات. طائر الجاوة عسلي زوج على 130,000. طائر الجاوة عسلي زوج 130,000. تدللون الرادوا مني الفينيشات، محضريكم وجبة مال فينيشات كلش حلوة بحدائق غابات الامازون، حتى اللي ما يريد يشتري يستمتع بالنوعيات، يشاهد ويدعينا. زوج على 45,000. طائر الجاوة بلبلي وابيض زوج 45,000. جاوة بلبلي وابيض. طائر الجاوة ألمنيوم زوج 65,000. طائر الجاوة ألمنيوم زوج على 65,000. فنجس جامبو أمايات كبار الزوج على 45,000، في خد برتقالي وخد أسود، زوج 45,000. فنجس جامبو. طائر الموزمبيقي أو الحسون الموزمبيقي زوج على 45,000. فنجز مكحل crazy زوج على 45,000، crazy مكحل. فنجز بطريق زوج على 45,000. فنجز بطريق زوج على 45,000. فنجز فراشة زوج على 45,000. فنجز فراشة زوج على 45,000. وهذا النوعية الثانية أبو خدود، فراشة أبو الخدود هذا يسموه، الزوج على 45,000. طائر الجاوة البلبلي وأبيض نفس ما قلنا لكم، جاوة بلبلي وأبيض. الزوج على 45,000 مثل ما قلنا لكم. طائر النابليون ايضا على 45,000. fire finch الزوج على 45,000. مونيا على 45,000. هذا الموزمبيقي ايضا على 45,000. هذا على 25,000. حجم وسط ابو خد الاسود، زوج 25,000. finches blue على 45,000. finches blue زوج 45,000. finches كاسكو الزوج على 45,000. finches كاسكو هذا يسموه، زوج 45,000. طائر ال paradise زوج على 110. هاي النوعية، وعندهم بعد نوعيتين هسه راح اشوفكم اياها بخدمة الطيبين، يتدللون عشاق الفينشات. وجبة حلوة مال فينشات. هذا طائر الجنة ما شاء الله لا قوة الا بالله. هاي النوعية الثانية زوج على 130,000 ذني، زوج 130,000. طائر ال paradise. طائر ال paradise هذا النوعية الثالثة زوج على 130,000. طائر ال paradise. finches ديبوسكي من فصيلة finches فراولة، بس يصير أخشن من عنده، الزوج على 125,000. ديبوسكي، هذا ديبوسكي شاهد اخواننا الاعزاء، الزوج على 125,000. طائر البوبلير الزوج على 350,000. طائر البوبلير، طائر البوبلير الزوج على 350,000. finches بارود هذا يسموه، الزوج على 70,000. finches بارود الزوج على 70,000. هذا القفص الثاني ايضا الزوج على 70,000. finches بارود هذا يسموه. هاي الغنادير يجي سعر الزوج من 45,000 لحد 150,000. انواع الغنادير، انواع والوان حلوة هاي الغنادير. يبدي سعر الزوج من 45,000 لحد 150,000. انواع الغنادير. شاهد اخواننا الاعزاء من 45,000 الى 150,000. هاي الغنادير اخواننا الاعزاء. حدا غابات الامازون بادارة اسد ومرتضى. هاي الغنادير من 45,000 الى 150,000 حسب اللون. finches super jumbo الزوج على 80,000. finches super jumbo زوج على 80,000. طيور الحب اخواننا الاعزاء يبدي سعر الزوج من 15,000 اللي هن العاديات لحد 150,000 اللي هو الشكري برصاصي، ال rainbow، الانجليزي. شاهد اخواننا الاعزاء انواع طيور الحب. من 15,000 لحد 150,000. انواع طيور الحب، انجليزي وهاجرمو rainbow شكري برصاصي عادي حسب النوعية. هسه عندكم ذني زوج على 15,000 عاديات تعرفوهن. هاي طيور الحب، انجليزي و rainbow وهاجرمو شكري برصاصي plumhead، زوج على 300 دولار. plumhead زوج 300 دولار. حمام الامبراطور الزوج على 75,000. حمام الامبراطور هاي النثايه، وهذني الفحله. حمام الامبراطور، الحمام المقنع. السلام ورحمة الله. ال cockatiel الرصاصي الزوج على 50,000، المشجر على 60,000، والشكري على 70,000. هاي الكوكتيلات. هذني على 70، هذني على 60، وهذني على 50. الالبينو على 150، والبقري الانجليزي على 100، على 100 وعلى 150. الالبينو الابيض على 150، والبقري الانجليزي على 100. هاي الغرفة الخاصة بالكناريات، الفحل ال full ب60,000 مع القفص. هاي الكناريات، الفحل ب60,000 مع القفص، والنثية ب25,000. شاهد اخواننا الاعزاء، مفتل الزوج على 150، مفتل برزيان الزوج على 150. هاي الكناريات 85,000، نثية وفحل ياهم قفصهن ب85,000. الفحل ب60 هو القفص، والنثية ب25,000. والمفتل البرزيان الزوج على 150,000. هاي الكناريات المفتلات برزيان، الوان حلوة، مفتل برزيان الزوج 150,000. فحل ال full ب60,000، والاسعار ان شاء الله بها مجال، مو اسعار نهائية. هذا نثية وفحل crest بلجيكي 100,000 هن والقفص. يعني عندهم الزوج ب85، وعندهم 100، وعندهم 150. فقط فحل كناري فايو اوروبي محلق full تغريد، التك على 75,000. كناري فايو اوروبي تك على 75,000 محلق. طار طراقه زوج على 400,000، زوج على 400,000. هنا عندهم الروزيلا اخواننا الاعزاء، الروزيلا يبدي سعر الزوج من 250,000 لحد 500,000. هاي الروزيلا عندهم طفرات، عندهم ناري مشجر. حبيبي الغالي مرتضى الذهب. هاي الروزيلا من 250,000 الى 500,000. هاي الروزيلا، هذني روزيلا طفرات جامبو ذني يسموهن، الوان حلوة. زوج 400,000، 450,000، 500,000. هذني 250,000، والناري على 350,000. كاسكو، ببغاء كاسكو مال تكاثر، هذا محلق بحلقة فضية وحلقه ذهبية. الزوج على 1000 دولار وبي مجال، الزوج ب10 ورقات وبي مجال. كاسكو افريقي مال تكاثر. وعندهم الاليفات يختلف سعرهم، عندهم الاليف ب 600 دولار، ب 700 دولار، يوصل لحد 1000 دولار الواحد. ذني قبج شمالي مخاليف نثية وفحل، هذني ب 60,000 وبيهم مجال. قبج شمالي. هاي البلابل اخواننا الاعزاء، هذني مال دياله مال شهربان، تك على 30,000. بلابل دياله مال شهربان تك على 30,000. ذني بلابل كبار تك على 30,000. وعندهم اليفات وطفرات وبلبل هيمالايا، هسه راح نشوفكم اياهن. هذا بلبل هيمالايا اليف 200,000، بلبل هيمالايا اليف سعره 200,000. وعندهم البلابل العراقيات يبدي سعر التك من 50,000 لحد 100,000. وهذا حبيبي هذا ال fighter والطفره يطلع لي 300، اكو 250، اكو 400. عاشت ايدك حبيبي. هذا سوري مضرب، هذا ب 400,000 عراقي على سوري. عاشت ايدك. وعندك ذني شجرات. نعم. هيك على 800 دولار. هاي النثيه ب 800 دولار، الافه وتغريد ومشجره بيضة. وهذا الفحل ب 1000 دولار. وال اخواننا الاعزاء الافه وتغريد ما شاء الله لا قوة الا بالله. وهذا حبيبي 200، هذا 200، هذا ب 300. العفو، الفحل هذا ب 300، وهاي النثيه 200. بلبل هيمالايا وبخدمة الطيبين. هسه وصلنا فقرة عشاق اسماك الزينة، شو تريدون موجود هنا، مستلزمات، احواض، اسماك زينة بانواعها، اليفة ووحشية، طعام الاسماك. حبيبي شلونك شريف؟ شلون اخبارك؟ على ايش قد هذا ال skate؟ على 20. زوج على 20,000 اسماك ال skate. cichlid؟ 15. زوج على 15,000 cichlid افريقي. Catfish؟ هذا 40. زوج على 40,000 catfish. كوي؟ 25. زوج 25,000. وال goldfish؟ هذا 15. زوج على 15,000. مورو goldfish؟ هذا 20. زوج على 20,000. هذا حبيبي؟ هذا 50. زوج على 50. اورندا. وهذا 125. هذا على 125 اورندا. عليكم السلام ورحمة الله. ما اعرف سكر اي موديل. هذا عيني نفسه 125 اورندا. وهذا الرانشو 75,000. زوج على 75,000. هذا على 75,000. هذا على 75,000. وهذا الرانشو هذا 80 75 70 80 75 70. عاشت ايدك حبيبي. عيني انت، تعال لي، تعال لي اخوي. هذا ال goldfish 10. زوج على 10,000. زوج على 10,000. هاي كله منك 10. زوج على 10,000 اسماك ال goldfish. هذا صغار منك بس 5000. هذا على 5، هذا على 5000. عندهم على 5 وعلى 10. ال goldfish يبدي سعر الزوج من 5000 الى 125,000. حبيبي انت، الوان حلوة اسماك ال goldfish. وهاي الاحواض عندهم اخواننا الاعزاء يبدي سعر الحوض من 10,000 لحد 1000 دولار. انواع الاحواض عندهم كادر متخصص، يعني ينظف الاحواض، يشد الاحواض كاملة، يرتبها، خدمة طيبين. هذا ال angel على ايش قد؟ 15 حبيبي. زوج على 15,000. tetra هاي 5. زوج على 5000. العفو، هذا ال angel ماليزي اخواننا الاعزاء، قرش نحله خشبي. ياهو على 20. زوج على 20. Rainbow shark هذا 20. هذا على 20. Silver dollar 25. والكناس كنا جوز 10 وايد. زوج على 10. عاشت ايدك. على 20. على 20 angel. زوج على 15,000. اسماك الببغاء، اسماك الببغاء هذا ضايفي له تصبغات اخواننا الاعزاء، مو لونه هذا. هذا القرش الفرعوني 20. زوج على 20. هذا اسماك الببغاء لون مالتهن الاصلي على ايش قد؟ 50. زوج على 50. وهذا ال cichlid هذا 45. عاشت ايدك حبيبي. Knife سمكة ال knife، سمكة السكينة. الصغار 15,000، كبيرة 30 35,000. كبير ب 30 و 35، والصغيرة على 15 الزوج. اوسكار 20. زوج على 20. اسماك الاوسكار. هذا حبيبي gourami 150. هذا 150 gourami ابيض. Catfish هاي. و catfish 75 هاي كبيرة. هاي ب 75. وال silver dollar 40. زوج على 40. خشنات ذني. هذا حبيبي قرش 15. القرش على 15. والجولي؟ هذا 20. الجولي على 20. القرش؟ ابيض. الابيض الالبينو 120. 120. والفرعوني؟ هذا الصغار 15,000، اكو بالمقياس هذا 35,000. عاشت ايدك حبيبي. هذا اخوي الكناس الاميات. كناس اميات 75 جوز. 75. والالبينو باكو 40. على 40. cichlid 10. الزوج على 10,000. والجورامي؟ غرامي 10,000. cichlid 25. زوج 25. وال mono؟ mono واحد باقي موجود. بيش؟ واحد 10. هذا ب10 ال mono وحده. الى هنا نصل الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك.